السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا la vidéo ديالي اليوم. بالنسبة لهاد appartement البيع جات في موقع زوين، كطلع على الملعب ديال الكره كما كتشوفوا، كطلع على المحطة ديال الكار كذلك، مفوجه وجات في موقع زوين بزاف، يعني جات في وسط المدينة. كما كتشوفوا هنا انا كنصور لكم بداية من السطح باش تشوفوا الاطلاله كيفاش عامله. بالنسبة لهاد appartement راه هميزه وديزه وصافي، الثمن ديالها جد مناسب ويعني مرزق كما كنقولوا اللي غادي يطيح فيها. appartement مصلوحه ما فيها حتى شي عيب، وفي نفس الوقت جات في موقع رائع جدا، موقع يعني شنقول لكم، يعني بحال جا في حومه شعبية، حومه رائعة جدا، يعني فيها كل شيء، فيها مخبزات، فيها الفران، فيها بنادريات، فيها العشابه، فيها بغيتي تعدل التليفونات، المهم اي حاجة جات، يعني مدينة كبيرة وزوينه بزاف، فيها البوتيكات، فيها بزاف ديال الحاجات، يعني فيها المقاهي، فيها الحضانات، كلشي موجود تبارك الله. يعني واحد الحومه اللي زوينة بزاف، وفي نفس الوقت الحومه نقية بال syndic ديالها، بالكاميرات، كما كتشوفوا هاد الحومه هادي راها زوينة بزاف. كذلك كتطلل على المحطة هاي الكار والملعب ديال الكره كما قلت لكم، ممكن ديروها كمشروع، يعني بحال مثلا ديروها للكرا اليومي او ديروه الشهري، اللي كما كريتوها غادي تسكر، حيتاش جات في واحد الموقع اللي زوين بزاف. بالنسبة لهاد appartement هذه هي الصاله ديالها كما كتشوفوا، الصاله راه كتهز جوج طبلات. كذلك بالنسبة لهاد السدادر اولا الكتاره راه عندها ديال 70، يعني كبيرة. كذلك الدوش كبير حتى هو، فيه دوش وحمام في نفس الوقت، ممكن تفرقوه بالزاج، يعني ديروا له ديك السكة ديال الزاج كيجي زوين بزاف. كذلك هنا الكوزينة كطلع على المحطة ديال الكار، ها هي مفوجه فيها الطبيعة هنايا، ربما يديروا لكم تما شي جرده اولا شي حاجة اللي زوينة، يعني مفوجه بزاف. وفي نفس الوقت جات première، ما فيها شي الدروج، ما فيها شي التعب، اللي زوينة بزاف. كوزينه كما كتشوفوا مصلوحه. هنا سمحوا لي بزاف، واحد المقطع ديال بيت النعاس الكبير مشاني، يعني ما بقاش عندي مصور. هنا كذلك البيت ديال الدراري ها هو كبير وفيه جوج كامات، ممكن ديروا 4، ممكن تدوروه بسداده، حتى هو كيطلع على المحطة ديال الكار. كما كتشوفوا هذه هي الكوزينة، وكنعتذر بان البيت الثاني ما صورتوش. المهم هي فيها جوج البيوت وفيها صالون كبير، فيها كوزينه، فيها حمام في نفس الوقت دوش. كما كتشوفوا الدار نقية ما كتغمل ما حتى شي حاجة. كذلك هنا الدخلة ديال العمارة راها مصلوحه وكلها كاميرات، وفي نفس الوقت ديكورات زوينين بزاف، اللي appartement اللي ما غاديش تحشم بكم اللي جاو عندكم الضياف. كما كتشوفوا بالنسبة لهاد appartement المساحة ديالها جات فيها 60 مربع، يعني مساحة كاملة فيها 60 مربع. الا بغيتوا المزيد من المعلومات تواصلوا علينا على الواتساب ومرحبا.